أهلا بالأعزاء جريد 5 في حلقة جديدة ودرس جديد من دروس الماث. النهاردة إن شاء الله هناخد الريفيجن الفاينل ريفيجن بتاعة السكند تيرم. إن شاء الله هتلاقوا الريفيجن دي موجودة في الشيت في صندوق الوصف تحت. أوكي يلا بينا كده نبدأ مع بعض. First question. Complete the following to get correct statement. The additive neutral element in n. طبعا الاديتيف نيوترال هو الزيرو while the multiplicative neutral element in n is 1. Okay? طيب number 2. If the sum of two numbers is 20 and one of them is x, then the other number is what? لما يكون هنا بيقول لي sum of two numbers هنعملها change to minus ونعمل 20 minus الاكس، يبقى بعمل السم minus الفيرست نمبر. السم هو اللي minus الفيرست نمبر. اوكي طيب لو هو قال لي يا مستر ديفرنس، يبقى لو قال لي ديفرنس المفروض ان انا بقى هعمل بلس يا مستر. لا، الديفرنس دي هشوف هو الجيفن يعني مديني ايه والريكوايرد مطلوب مني ايه. يعني لو الجيفن عندي السمولست وطالب مني الجريتست نمبر، يبقى لما يكون طالب منك الجريتست نمبر فهتعمل بلس. هتعمل بلس للسمولست والديفرنس. طيب لو طالب منك يا مستر السمولست نمبر، لو طالب مني السمولست فهعمل ماينس، بس خلي بالي انا هنا هعمل الجريتست ماينس الديفرنس. الجريتست ماينس مين؟ الديفرنس. اوكي تمام. نمبر 3. The area of triangle. طبعا الرولز دي هتلاقيها موجودة في السمري اللي هتلاقيه في آخر الشيت ده. The area of triangle هي half base multiply الهايت. half البيز multiply الهايت. اوكي طيب نمبر 4. The least natural number. least يعني ال smallest natural number هنا الزيرو. خلي بالي الليست ناتشرال ولا ليست كاونتنج، لان الليست كاونتنج هتبقى ال1. 5 times of a number x. 5 times of a number x يعني 5x. اوكي number 6. The area of parallelogram whose base length is 8 cm and its height 10 cm. طيب هنا البيز بتاعت الباراليلوجرام هي 8 والهايت 10. احنا عارفين الاريا بتاعت الباراليلوجرام هي بيز ملتبلاي الهايت، يبقى البيز هنا 8 ملتبلاي ال 10 هتبقى equal 80 سنتيمتر سكوير. اوكي Number 7. If the area of a square is 25 centimeter square, then its side length equals what? طيب أنا هنا الجيفن بتاعتي هي الاريا بتاعت السكوير. الاريا of square ب 25، فأنا عاوز أعرف السايد لينث. السايد لينث بتاعت الاريا بتاعت السكوير هي سايد باي سايد وفي half times diagonal times diagonal، بس أنا هنا عاوز أعرف السايد. النمبر اللي اتعمل له times itself يبقى 25 يبقى equal 5. Number 8. The circumference of circle whose radius length is 10 cm is space by. ايه ده بقى؟ نخلي بالنا من البوينت دي كويس جدا، لان ساعات بيقول لي هنا space by، ما يكونش عاوز يعمل substitution للباي، مش عاوز يحط الفاليو بتاعت الباي. فالسيركمفرنس بتاعت السيركل انا عارف هي 2 باي ار. تمام؟ فالباي هي معمول لها given يعني محطوطه، فانا هعمل 2 تايمز الار. الراديوس هنا اللي هو ال 10، يبقى هعمل 2 ملتبلاي 10 يبقى equal 20 باي. اوكي نمبر 9. The least number in the set of counting number. ده السؤال اللي قلت لكم عليه بتاع الليست بتاعت الناتشرال، يبقى هنا ايه؟ ال1. يبقى الليست in counting 1، الليست in natural 0. نمبر 10. The set of a natural number less than 5. انا عاوز الناتشرال نمبر less than 5، وخلي بالك هو قال لك set يبقى لازم تحطهم في braces. النمبر less than 5 هلاقي ال 4 هلاقي ال 3 هلاقي ال 2 هلاقي ال 1 هلاقي
الزيرو. اوكي تمام. لو قال لي ال set of counting يبقى مفيش زيرو. number 11 the set of natural number which are more than 4 and less than 9 is. انا هنا عاوز اللي more than 4 و less than 9. يعني ببساطة جدا انا عاوز اللي between ال 4 وال 9. النمبر between 4 و 9 هلاقي ال 5 هلاقي ال 6 هلاقي ال 7 هلاقي معايا ال 8. اوكي طبعا الكويشن نمبر 11 ده ممكن يجيب الفورم بتاعت 12 دي شايفينها. if x equal set x where x belong to n and x more than or equal 1 and less than 6 then x equals what. يعني انا عاوز النمبر between 1 and 6 بس ال 1 هنا equal يبقى must be starting from 1 and then 2 and then 3 and then 4 and then 5 and next stop. ليه stop يا مستر؟ عشان هو قال لي ايه less than 6. number 13 if x is an odd number ال x دي odd then x plus 2 is what. طيب في teachers كتيرة بتقول لك احفظ ان لما بتعمل plus 2 او minus 2 فالاود بيفضل odd والايفن بيفضل even وminus 3 وبلس 1 او plus 3 وminus 1. لا انا مش هقول لك احفظ. هو بيقول لك الاكس دي ايه odd. طب ايه اديني اي number odd. number odd for example 1. اوكي اعمل بقى 1 plus 2. 1 plus 2 is what 3. 3 دي كده ايه odd number بس. اوكي يبقى انا كل اللي انا اعمله ان انا بعمل ايه experiment بجرب بالظبط. طيب number 14 1 4 8 13 space and space in the same pattern. انا هنا عاوز اعمل pattern. طب ال 1 becomes 4 يبقى ال 1 عمل لها add 3. طب ال 4 becomes 8 يبقى عمل لها add 4. طب ال 8 becomes 13 عمل لها add what add 5. يبقى انا هنا هعمل add 6 يبقى 13 plus 6 it will be 19. 19 plus 7 عشان هو بيعمل add counting يبقى 9 plus 7 هتبقى 16 26 عشان دي 19 يبقى هنا 26. اوكي طيب number 15 if x is an odd number. فاكرين بقى احنا قلنا هنعمل ايه odd for example 1 يبقى 1 minus 1 it will be 0. يبقى دي كده ايه يا مستر even number. اوكي تمام. تعال نشوف next page. if 7 times 15 equal 15 times x then x equals what. طبعا احنا خدنا في البروبرتيز بتاعت المالتيبليكيشن ان في حاجه اسمها commutative property يعني نقدر نعمل تشينج للمالتيبليكيشن. فهنا 7 multiply 15 equal 15 multiply 7 يبقى الاكس هنا equal 7. 4 multiply 35 equals x multiply 5 plus x multiply 30 then x equals what. طيب في ناس بتلخبط في الكويشن ده بس هو سهل جدا يا جماعه. انا هنا عملت ايه عملت ال 5 بلس ال 30. لما اعمل 5 بلس ال 30 هتبقى it will be 35. يبقى هنا يا مستر ال 4 دي بتاعت الاكس يبقى الاكس هنا 4. دي كنا بنقول عليها distribution property. اوكي طيب number 18 86 equal 6 multiply x plus times 10. طيب هنا 6 plus x times 10 فانا هنا ال 6 دي في الوانس فعملها 6 بس. يبقى هنا الاكس ديت عشان هو عامل ملتبلاي 10 يعني اللي في التنس. مين اللي في التنس هنا ال 8 يبقى الاكس هنا ب 8. تاني يا شباب تاني انا هنا عندي 86 يبقى هنا ال 86 ديت ال 6 دي هي اليونتس فعشان هي في اليونتس فانا قلت ان ال 6 ديت هتفضل 6 بس. طب ال 8 ديت المفروض هتبقى 80 عشان هي في التنس فال 80 يعني 8 ملتبلاي ال 10 فهو عامل لي ال 10 ملتبلاي اكس يبقى الاكس هنا بكام؟ ب 8. اوكي؟ طيب number 19 subtract 5 from double of number x. نخلي بالنا بقى ان subtract بتعمل ماينس بس كتير قوي بيعملها wrong. ليه؟
لان هو ما بيقراش كويس. كلمة subtract يا مستر بناخد اللي after from، هو اللي بيكون الفيرست. after from يعني هنا from double of number x double or twice means 2x. اوكي، وهتبقى 2x minus مين؟ minus ال 5. يبقى subtract means minus، بس في السبتراكت بناخد النمبر اللي after from، اللي بعد from هو اللي بيكون الفيرست نمبر. اوكي طيب number 20. If the area of a square is 50 centimeter square then its diagonal length. طيب احنا قابلنا السؤال ده قبل كده بس كان عاوز السايد لينث. اوكي طيب عملنا ايه؟ فقلنا النمبر التايمز اتسلف يبقى ايكوال 25، كانت هنا 25 فيبقى ال 5 ده في السايد لينث. طب في الدياجونال، في الدياجونال نعمل ايه؟ قال لي نعمل الاريا multiply ال 2، بس هعملها انسايد حاجه اسمها سكوير روت على الكالكليتر. تعالى كده نشوفه على الكالكليتر. يبقى انا هعمل ايه كده يا مستر؟ انا هعمل الاريا هعمل لها تايمز ال 2 واعملها انسايد سكوير روت، يعني هعمل ايه؟ تعالى نشوف الكالكليتر بقى عشان نشوف الساين الجديده ديت. ادي اهي الساين دي اسمها سكوير روت، واعمل كده الاريا اللي هي ال 50 ملتبلاي ال 2 تبقى ايكوال 10. تبقى ايكوال كام يا شباب؟ ايكوال 10. يبقى هنا الدياجونال لينث هو ايكوال 10 سنتيمتر. طيب نمبر 21. 1 1 2 3 5 8 space space in the same pattern. ال 1 becomes 1 and then 2 and then 3 and then 5 and then 8. يبقى هو هنا بيعمل ايه؟ بيعمل plus with previous number، يعني 1 plus 1 2 2 plus 1 3 2 plus 3 5 3 plus 5 8. يبقى 5 plus 8 13 13 plus 8 هتبقى 21. اوكي تمام. تعال نشوف في ال choose. 1 4 9 16 space. هو هنا عمل ايه يا مستر؟ في ال choose correct answer ده pattern. انا هنا مسكت ال counting number 1 و 2 و 3 و 4 و 5 and so on. اوكي وعملت لهم doubles وعملت لهم times itself، يعني ال 1 times itself 1 2 times itself 4 3 times itself 9 4 times itself 16 يبقى 5 times itself 25. okay number 2. if x equal x where x belong to n and x more than or equal 3 and less than 5. يعني انا هنا عاوز النمبر between 3 and 5 بس take also 3. اللي between 3 و 5 اللي هي 4 but I will take 3 also, it will be 3 and 4. طيب if O is a set of odd number then O space n. خلي بالنا بقى عشان في ناس كتيرة بتعملها belong وهي مش belong، هي subset، لأن ال O ديت هي set of odd number. دي set يا مستر، هي مش عشان هي مش حواليها البريسز يبقى دي element، ده set، والset ديت هتبقى subset من ال n. number 4. the least prime number. which number is least prime number? ال 2. and any prime number multiply any prime number. اعمل multiply by any number prime number by 2 2 by 2 4 يبقى ده كده ايه even. طب مستر طب ممكن نغير ال 2 نخليها 3. اوكي 2 multiply 3 6 also even. طب take 5 2 multiply 5 10 also even. اوكي طيب 5 minus 7 5 minus 7 can't be so it doesn't belong. في ناس هتقول لي لا يا مستر دي not subset. لا اقول لك ليه not subset، هي في braces يا مستر، هنا دي brackets مش braces. اوكي في البريسز هي اللي doesn't be subset. طيب number 6. the side length of a square is L then its parameter
is what؟ البارامتر بتاعت السكوير هي side by 4. يبقى السايد هنا ب L، يبقى L multiply ال 4. طب مستر فين L multiply 4؟ هي 4L. 4L. اوكي؟ طيب next question. The circumference of circle over diameter length of circle. ال circumference لما اعمل له divided ال diameter تبقى equals by. والكويشن ده مهم جدا يا شباب. ال circumference divided diameter هيبقى equal by. Number 8. The difference between half circumference of circle and the diameter of semicircle of this circle. طيب هتقول لي يا مستر difference يعني نعمل ماينس. لا انا هنا مش هعمل ماينس. تعالى بس واحده واحده معايا نفهم يعني ايه الهاف سيركمفرنس والسيمي سيركل. الهاف سيركمفرنس احنا عارفين السيركمفرنس اوف سيركل هي 2 باي ار. ده السيركمفرنس بتاعت السيركل. يبقى الهاف سيركمفرنس ان احنا هنكنسل ال2. تمام، ده كده الهاف سيركمفرنس. طب السيمي سيركل قال لي خلي بالك السيمي سيركل اللي هي الشيب ديت ده اسمه سيمي سيركل. فالبارامتر بتاعت السيمي سيركل هتبقى باي ار بلس دي. تاني ده البارامتر بتاعت السيمي سيركل باي ار بلس دي. اوكي طيب يبقى ايه الديفرنس هنا؟ ايه المختلف ما بين الباي ار اللي هو الهاف سيركمفرنس والسيمي سيركل؟ البارامتر بتاعت السيمي سيركل الدي بس. يبقى احنا مش عملنا ماينس. اوكي نمبر 9. The circle whose diameter length is 14. الديامتر 14. يبقى السيركمفرنس يا اما نقول 2 باي ار يا اما باي تايمز دي. الباي هنا not given يبقى ممكن تاخدها انت 22 over 7 times ال دي الديامتر اللي هو 14 هتبقى equal 44. Number 10. The number of axes of symmetry of square. ودي من الحاجات اللي هتلاقوها برضك في السمري ولازم نبقى حافظينها كويس جدا. Number of axes of symmetry of square هما 4 axes. Number 11. The opposite geometric transformation. نخلي بالنا ان احنا عندنا 3 types of geometric transformation. في عندنا reflection وده اللي عندنا في grade 5. في translation ان احنا بنعمل moving الشيب. في rotation بنعمل turn الشيب. فانا التراينجل ده بقى التراينجل ده. هو ايه اللي حصل في التراينجل ان احنا عملنا له بس move. يبقى ده translation. غير نمبر 13 دي. بص نمبر 13 هنا بيقول لك the opposite transformation represent. الترانسفورميشن اللي قدامك هنا ايه؟ المفروض ان ده مستر reflection. طب فين reflection هنا؟ reflection ليها نيم تاني اسمه slide. يبقى كلمة slide دي يعني reflection. انما rotation ليها two names تانيين اللي هو turn وflip. اما translation هي moving بس. اوكي؟ طيب number 12. The number of axes of symmetry of equilateral triangle. Equilateral triangle 3. Number 14. 2, 3 and 0.4. هو ال 0.4 exist in N؟ No. يبقى دي كده not subset عشان دي هنا set. اوكي؟ طيب next question. Use properties to find the value of 48 plus 37 plus 52 plus 63. طيب عشان اقدر اعمل solving للquestion بتاع الاديشن عشان اعمل using دي البروبرتيز احنا اتفقنا ان عندنا في حاجه اسمها الفاميلي اوف 10. الفاميلي بتاعت ال 10 ايه هي الفاميلي بتاعت ال 10 ديت؟ عندنا 1 plus 9 2 plus 8 3 plus 7 4 plus 6 و 5 plus ال 5. ده كلهم بنبص فين؟ بنبص في اليونتس. فهنا عندي 48 اليونتس بتاعتها 8 37 اليونتس بتاعتها 7
52 اليونتس بتاعتها 2، ال 63 اليونتس بتاعتها 3. فانا هعمل ال 48 مع ال 52، يبقى هعمل كده 48 بلس 52 بلس 37 بلس 63، وهكتب هنا commutative، مش لازم اكتب commutative كلها، بكتب C O double M. بعد كده هعمل between bracket 48 plus ال 52 close bracket plus open another bracket 37 plus 63، واعمل close the bracket ده كده الاسوشيتيف. بعد كده هيبقى هعمل plus لل 48 plus ال 52 equals 100 plus 37 plus 63 also equals 100، هتبقى equal 200. اوكي طيب number 2 8 multiply 36 multiply 125. في المالتيبليكيشن في عندنا حاجة اسمها الفريندس. مين الفريندس؟ اللي هم 2 multiply ال 5 equals 10 و 4 multiply 25 equals 100 و 8 multiply 125 equals 1000. فأنا هنا عندي ال 8 هي الفريند بتاعتها 125، يبقى 8 multiply 125 multiply ال 36 ده كده الكوميوتاتيف. بعد كده هعمل ال 8 multiply ال 125 between two brackets multiply ال 36 ده كده الاسوشيتيف. هنا 8 multiply 125 equals 1000 multiply ال 36 هتبقى equal 36، وهعمل drop لل 3 0، مش محتاج ان انا اعمل using للكالكوليتر. اوكي طيب number 3 35 times 64 plus 35 times 36. انا ايه اللي شايفه هنا قدامي؟ انا شايف ان ال 35 دي معمول لها repeated، فانا هعمل 135 1 multiply، وعشان ما اتلخبطش هعمل سلاش كده على ال 35 هي والتايمز عشان ما اخدهمش تاني، وهعمل open bracket. يبقى الريمايندر بالنسبه لي هو ال 64 بلس ال 36. اللي انا عملته ده ايه؟ كان اسمه distributive property. اوكي يبقى 35 تايمز لما اعمل 64 بلس 36 هيبقى equals 100. يبقى 35 تايمز 100 هعمل 35 واعمل دروب لل 2 0. اوكي نمبر 4 45 تايمز 99. طيب في ال 45 تايمز 99 عشان نعملها فبنعمل يوزنج للديستريبيوتيف بروبرتي. طب اعمل ازاي الديستريبيوتيف بروبرتي؟ في حد هيقول لي ممكن نخلي ال 45 دي 40 بلس 5، اقول له جود. في واحد تاني يقول لي لا هعمل ال 99 دي هعملها 90 بلس 9، هقول لك جود. كل ده ينفع لغايه دلوقتي معايا. طب في بقى حاجه easier اسهل بالنسبه لك، ايه هي؟ ان ممكن نعمل ال 99 ديت هي 100 minus 1. ليه؟ لان لما اعمل تايمز 100 هيبقى easier بالنسبه لي، هيبقى اسهل لك، ولما تيجي تعمل تايمز ال 1 هيبقى اسهل برضك بالنسبه لك. فانت دايما تدور على الحاجه اللي انت تيجي تعمل لها تايمز تبقى اسهل. فهنا هعمل 45 تايمز واعمل اوبن براكت، هشيل ال 99 واحط مكانها 100 ماينس ال 1. يبقى انا هنا قلت لك الاول قبل ما اقول لك 100 ماينس ال 1 قلت لك ممكن نخلي ال 45 هي ال 40 بلس ال 5 ونسيب ال 99، او ممكن نخلي ال 45 ونعمل 99 دي هي 90 بلس 9 ونعمل distributive property عادي. وفي الاسهل بالنسبه لي ان احنا نخلي ال 99 هي 100 ماينس ال 1. بعد كده هعمل 45 تايمز 100 ماينس ال 45 تايمز ال 1، يبقى انا كده عملت distributive property. اوكي يبقى 45 تايمز ال 100 هعمل 45 واعمل دروب لل 2 0 ماينس 45 ماينس ال 1 تبقى equal 45. هعمل بقى ماينس 4500 ماينس 45. لو انا مش هتلخبط
ب هو using calculator ادي يبقى ادي ال 4500 minus ال 45 هتبقى equals 4455 يبقى هنا 4455. Okay? Next question. Solve the following equation. 5x plus 10 equal 45. أنا هنا عندي plus هعملها in another side هتبقى minus يبقى ال 5x equals 45 minus ال 10 هتبقى equals 35. طب هنا في times هعمل in another side هتبقى divided يبقى ال x equals 35 divided ال 5 تبقى equals 7. كده انا عملت solve للايكويشن، كده عملت find the value of x. انما لو جه قال لي find solution set فبكتب له كده ال s واروح اعمل له braces واروح كاتب ال 7. يبقى امتى هنعمل ال solution set؟ لو قال لي find solution set. لما يقول لي find solution set يبقى لازم اعمل الستيب دي يا شباب. اوكي؟ طيب نمبر 2 3x minus 11 equals 1. هنا minus in another side plus يبقى ال 3x equal 1 plus 11 هتبقى equals 12 بردك ده times in another side divided يبقى ال x equals 12 divided 3 equals 4. كده انا عملت الايه؟ الsolving للايكويشن. طيب نيجي بقى للاريا. Which is greater in area? Area of triangle whose base length is 12 centimeter and its corresponding height is 8, or area of square of side length is centimeter. يعني انا هنا عندي triangle وعندي square وعاوز اعمل comparing في الاريا which one is greater. فبعمل كده split للبيبر بتاعتي، بعمل بفصل كده او بعمل لاين. هنا هعمل الاريا of triangle وهنا الاريا of square. اوكي؟ الاريا of triangle هي half base multiply الهايت. البيز هنا 12 الهاف بتاعتها 6 multiply الهايت اللي هو ال 8 هيبقى equals 48 سنتيمتر سكوير. طب الاريا اوف سكوير في عندنا تو رولز سايد باي سايد وهاف تايمز دي تايمز دي. فهنا الجيفن هو السايد لينث يبقى هعمل سايد باي سايد يبقى 7 باي 7 تبقى equals 49 سنتيمتر سكوير. ممكن نعمل حاجه بسيطه جدا which one is bigger ال 49. انا كده finished. في واحد تاني حابب يكتب فهيقول ايه ال area of square is greater than area of triangle. اوكي تمام. نيجي next one which area is greater the area of square of parallelogram whose base length is 15.7 centimeter and the height is 9.4 centimeter, or the area of triangle whose base length is 14 centimeter and the height is 18. برضك انا هنا هعمل split للبيكتشر بتاع للبيبر بتاعتي. هعمل هنا الاريا of parallelogram هي الاريا بتاعت الباراليلوجرام هي base multiply الهايت، والاريا of triangle هي equal half base multiply الهايت. يبقى هنا البيز اللي هي 15.7 multiply 9.4 وهعملها كالكوليت بالكالكوليتر اهيت معايا يا شباب. ادي 15.7 multiply ادي 9.4 equals هتبقى equals معايا. هعمل كليك على اس دي هيبقى 147.58 سنتيمتر سكوير. بعد كده هعمل area of triangle قلنا half base multiply height. half ال 14 7 times ال 18. طبعا لو في حد مش عارف الهاف بتاعت ال 14 فممكن يعمل half multiply 14 multiply 18. اوكي تمام.
يبقى هنا هعمل 7 ادي 7 multiply ال 18 هتبقى equals يا مستر 126. يبقى دي equals 126 centimeter square. Which one is bigger? The area of parallelogram. Number 3. Which is greater in area? Square whose diagonal is 10 centimeter or a right angle triangle whose right angle sides are 8 and 15 centimeter. يبقى أنا هنا عندي square و triangle. يبقى أنا هعمل اللاين بتاعي اهو، ده السكوير وده التراينجل. الاريا اوف سكوير هي ايكوال هنا بقى الجيفن diagonal، يبقى half times d times d. اوكي، half الدياجونال هنا ب 10 يبقى الهاف 5 multiply ال 10. انا بعمل half ل 1 diagonal. اوكي، يبقى 5 multiply 10 equal 50 centimeter square. بعد كده الاريا اوف تراينجل بردك half base multiply الهايت. البيز هنا 8 يبقى half ال 8 4 multiply ال 15 هتبقى equal 60 centimeter square. Which one is bigger? ال 60. Okay. Number 4. The area of triangle is 180 centimeter square and the height is 45. Find its corresponding base length. انا بقى المره دي هنا في التراينجل عاوز اعمل calculate للبيز length. يبقى البيز بتاعتي تبقى equal هي الاريا multiply 2 divided الهايت. area multiply 2 divided الهايت. كل الرولز دي هتلاقوها موجوده في السمري، تقدر تحفظها عشان تقدر تشتغل بيها. اوكي، يبقى الاريا بتاعتي هنا 180 multiply ال 2 over ال 45 واعملها زي ما هي كده على الكالكوليتر. اجي اهو ادي 100 fraction وادي 180 times ال 2 over ال 45 هتبقى equals 8. يبقى هنا equals يا شباب equals 8 سنتيمتر، هو ده ال corresponding base. طيب number 5. if the area of parallelogram is 36 centimeter square and its height 9 find the corresponding base. اوكي، يبقى انا هنا عاوز اعمل calculate للبيز بس بتاعت الباراليلوجرام بقى يا شباب. هنا هنعمل area divided الهايت على طول من غير 2. يبقى في التراينجل هعمل area multiply 2 الاول. اوكي، يعني 36 multiply divided 9 هتبقى equal 4 سنتيمتر. طيب number 6. if the lengths of the diagonals of a rhombus are 10 cm and 6 cm calculate its area. انا هنا الجيفن بتاع في الرومبس هما الدياجونالز، واحنا عارفين ان الاريا بتاعت الرومبس هي equal half by d1 by d2. يبقى هنا half الفيرست diagonal يبقى 5 multiply السكند diagonal 6. 5 multiply 6 equal 30 centimeter square. Number 7. if the area of rhombus is 40 and its side length is 10 find its height. نخلي بالنا ان الاريا اوف rhombus هي عندها two rules، half times d1 times d2 والسكند رول اللي هو السايد ملتبلاي الهايت. بس هو هنا مش عاوز يعمل الاريا بتاعت الرومبس، ده هو عاوز يعمل كالكوليت للهايت بتاعت الرومبس. فالهايت هيبقى ايكوال الاريا ديفايدد السايد، يعني ال 40 ديفايدد ال 10 تبقى ايكوالز 4 سنتيمتر. Next one. The area of rhombus is 20 centimeter and the length of one its diagonal is 5. Find the second diagonal. The length of the second diagonal. أنا هنا عاوز أعمل calculate لللينث بتاعت السكند diagonal. يبقى السكند diagonal هتبقى equal area multiply 2 over the first diagonal. Area multiply 2 over the first diagonal. يعني ال 20 هعملها multiply 2 تبقى 40. 40 divided ال first diagonal اللي هو ال 5 تبقى equals 8 سنتيمتر. اوكي؟ طيب next one. calculate the radius length of the circle
whose circumference is 44. انا هنا عاوز اعمل calculate للراديوس والجيفن بتاعي الcircumference. يبقى انا هنا in first step هعمل كده الديامتر، هعمل الcircumference divided الباي. يبقى اول حاجه هعملها هعمل calculate للcircumference. يبقى الcircumference اللي هي 44 divided الباي اللي هي 22 over 7 هتبقى equal 14 سنتيمتر. طيب ده كده يا مستر الديامتر، بس انا عاوز الراديوس. الراديوس يبقى half الديامتر او diameter divided 2، يعني هنعمل 14 divided 2 تبقى equal 7 سنتيمتر. اوكي؟ next one. calculate the parameter of the opposite figure. انا هنا عاوز البارامتر بتاعت الاوبوزيت فيجر. طب الفيجر اللي قدامك ده ايه؟ هلاقي فيه هنا هاف سيركل وهاف سيركل بقى عملوا 1 سيركل. يبقى لو انا عملت كفرنج للهاف سيركل دي وللهاف سيركل ديت، يبقى الريميندر عندي مش هيبقى ريكتانجل، هيبقى فيه 2 لاين. هيبقى فيه ايه؟ 2 لاين. يبقى البارامتر هنا بالنسبه لي هو عباره عن ايه؟ عباره عن السيركمفرنس بلس 2 10 يعني 20. يعني في 10 هنا في 10 هنا. اوكي؟ اللي 2 لاين دول. يبقى انا هنا هعمل اول حاجه السيركمفرنس. السيركمفرنس هي باي تايمز دي. طب ليه خدت تايمز دي باي تايمز دي؟ ما خدتش 2 باي ار ليه؟ لان ده هنا الديامتر مش الراديوس. اوكي؟ يبقى 22 over 7 تايمز ال 7 تبقى equal 22 سنتيمتر. ده كده السيركمفرنس. يبقى البارامتر بتاعت الفيجر هتبقى السيركمفرنس اللي هي 22 بلس ال 10 اللي هي up وال 10 داون اللي هي ال 20 اللي انا قلت لكم عليها هنا. يبقى 22 بلس 10 بلس 10 هتبقى equal 42 سنتيمتر. اوكي؟ طيب next one. هنا مديني triangle، وفي التراينجل ده بيقول لي ان اللينس بتاعت الاي سي ب 12 والاي بي ب 16 والبي سي ب 20، وعاوز اعرف اللينس بتاعت الاي دي. اوكي؟ طيب اول حاجه نعملها هنعمل كده في الدرافت بتاعنا، هنعمل تيبل. التيبل ده هكتب فيه هنا البيز وهنا الهايت. هكتب كل بيز والكورسبوندنج هايت بتاعها. طيب يعني البيز دي اللي هي سي بي ديت، فين الكورسبوندنج هايت؟ هلاقي البربنديكولار اللي هو الاي دي. تمام. طيب البيز اللي هي الاي بي، هلاقي الكورسبوندنج هايت اللي هو الاي سي. تعالى بقى نشوف النمبرز اللي موجوده في السي بي والاي دي والاي بي والاي سي. هلاقي السي بي هنا ب 20 والاي دي not given يبقى question mark، الاي بي 16، الاي سي ب 12. يبقى انا عندي دول هما الكومبليت اللي كاملين معايا. فانا هعمل كالكوليت للاريا اوف تراينجل. يا مستر هو ما قاليش هات الاريا بتاع التراينجل. انا عارف، ما عشان نقدر نجيب الهايت لازم يكون عندك الاريا بتاع التراينجل. اوكي؟ يبقى لازم يكون في الاريا بتاع التراينجل. فانا هعمل اول حاجه الاريا بتاع التراينجل. الاريا بتاع التراينجل هي هاف بيز ملتبلاي الهايت. يبقى الهاف البيز هنا 16، الهاف تبقى 8 ملتبلاي ال 12 هتبقى ايكوال معايا 96 سنتيمتر سكوير. بعد كده هعمل ايه؟ هعمل بقى الاي دي اللي هو الهايت بتاعي هيبقى ايكوال الاريا ملتبلاي 2 ديفايدد البيز. يبقى الاريا اللي هي 96 ملتبلاي 2 اوفر البيز اللي هي مستر بتاعتي ال 20، وادي الكالكوليتر بتاعتي ادي 96 فراكشن 96 ملتبلاي ال 2 اوفر ال 20 هتبقى ايكوال معايا مستر اس دي هيبقى 9.6. يبقى هنا ايكوال 9.6 سنتيمتر. اوكي؟ يبقى لما يكون عندك في تراينجل بالشكل ده وبيكون مديك السايدز بتاعته، فانت اول حاجه هتعملها هتعمل تيبل. التيبل ده فيه بيز وفيه هايت، وتكتب كل بيز والكورسبوندنج هايت بتاعها، وبعدين تحط النمبرز بتاعت السايدز بتاعتك والهايتس. هتشوف ان عندك في بيز وهايت جنب بعض فيهم النمبرز بتاعتهم، فدول هنعمل لهم كالكوليت للاريا بتاعت التراينجل. بعد كده هجيب من الهايت او البيز اللي نوت جيفن اللي هو عاوز يعمل لها كالكوليت. اوكي؟ طيب تعال نشوف
next question. In the coordinate plane determine the point A22 and B52 and C58 and D28. الكوردينيت بلان ده طبعا ممكن يكون الكوردينيت بلان ده معمول في النمبرز، معمول في الاكسس ومعمول في النمبرز، ولو مش معموله وهنشوف اكزامبل كده مش معمول فيها الاكسس هنعملها ازاي. فممكن يكون الجيفن نفسه يكون هو مديك الاكسس معموله بالنمبرز، فانت كل اللي عليك هتحط بس البوينتس بتاعتك. فال A22 الفيرست كوردينيت ده اللي هو الاكس، والسكند كوردينيت ده اللي هو الواي. الاكس اللي هو الهوريزونتال والواي ده اللي هو الفيرتيكال. اوكي طيب يبقى 2 and 2 يبقى 2 up لل 2 دي كده البوينت بتاعت الاي. بعد كده البي 5 2 ادي ال 5 وهتعمل up لل 2 ادي البوينت بتاعت البي. بعد كده السي 5 8 5 هتعمل up to 8 ادي البوينت بتاعت السي. الدي 2 8 ادي 2 هتعمل up to 8 ادي البوينت بتاعت الدي. بعد كده هعمل ماتشنج ادي اهو، هعمل ماتش by using ruler. اوكي بيقول لي بقى هنا ايه؟ بيقول لي find the area of figure ABCD. طيب عشان نعمل calculate للاريا يبقى انا محتاج اللينس والويدث. يبقى اللينس هنا ده اللينس وده الويدث. هتعمل ايه يا مستر؟ هتعمل كاونت للسكويرز ديت او بتعملها by using ruler. يبقى انا ممكن اعمل كاونت ب هنا 1 2 3 يبقى هنا 3 يونتس، وهنعمل الويدث 1 2 3 4 5 6 يبقى هنا 6 يونتس. ممكن نعمل حاجة تانية هنا ال A B ديت ال A stop at 2 وال B stop at 5. هنعمل 5 minus 2 هيبقى equal 3، وال A وال D ال A هنا stop at 2 وال D stop at 8 يبقى هنعمل 8 minus 2 هتبقى equal بردك 6. يبقى ممكن نعملها ب 3 ways. يبقى في 3 ways اهو خلي بالك منهم. الفيرست واي هنعمل count للسكويرز ودي اسهلهم سواء اللينس او الويدث. second way ان احنا نعمل using الرولر وميجر لينس سواء اللينس او الويدث. الثيرد واي ان احنا نعمل difference ما بين الستارتنج والاندنج والستارتنج والاندنج. اوكي فيبقى عندي الاريا هتبقى اللينس تايمز الويدث هتبقى 3 multiply ال 6 تبقى equal 18 سكوير يونتس. اوكي طيب ممكن نعمل حاجه تانية نعمل كالكوليت للاريا على طول. ايوه تعمل كاونت للسكويرز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. اوكي تمام. ده في الريجولار شيبس، نخلي بالنا في الريجولار شيبس يعني سكوير ريكتانجل. طيب تعال نشوف هنا next one. in the Cartesian coordinate determine the position of points A85 B82 C52 and C55. هنعمل هنا ال 8 5 ادي ال A point A point B82 ادي point B point C52 ادي point C52 point D55 ادي بوينت دي. هعمل ماتشنج ادي اهو، هعمل ماتش ما بين البوينتس باي يوزنج رولر. ما ننساش نعمل الكلام ده يا شباب بالرولر والبنسل. اوكي لان مش هيبقى في بيبر تانية او مش هقدر اعمل erase. اوكي طيب and then draw the lines segments AB. خلاص احنا عملنا drawing. second one if CD is the axis of reflection يعني ال CD ده هو الاكسس بتاعت الريفليكشن. ادي يا مستر ال CD ده هو الاكسس اوف ريفليكشن. بعمل لاين كده ده الاكسس اوف ريفليكشن. اوكي بيقول لي determine the image. طبعا الايمج بتاعت دي هي itself لان هي on line of axis of symmetry. we'll see also itself
يبقى انا كل اللي هعمله هعمل find الايمج بتاعت ال A وال B. يبقى كل اللي هعمل count from A to mirror to axis. يبقى 1 2 3 هعمل opposite side count 3 1 2 3 واعمل point هنا ال A dash. ال B dash also 1 2 3 يبقى هعمل 3 squares واعمل put للبوينت B dash. هعمل matching ادي اهو كده انا عملت الايمج of a shape ABCD. طيب find the area of figure ABCD. احنا عاوزين الاريا، ممكن نعمل count السكوير زي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يبقى 9 square units. طيب عاوزين نعرف how many axes of symmetry of figure ABCD. طب يا ترى ده سكوير ولا ريكتانجل؟ محتار يا مستر، هو سكوير ولا ريكتانجل؟ هتشوف اللينس والويتس 1 2 3 ده اللينس، الويتس 1 2 3 يعني equal يبقى ده سكوير. يبقى number of axes 4 axes of symmetry. اوكي؟ يبقى انا بخلي بالي انا اشوف الشيب كويس هو سكوير ولا ريكتانجل. next one بيقول لي in the coordinate plan if L is the axis of reflection. هو هنا عامل لي ال L اللي هو الاكسس of reflection. عاوزين نعمل دروب للايمج بتاعت الشيب اكس التراينجل اكس واي زد. طيب انا اول حاجه الاكس هنا الديستانس ما بين الاكس وما بين الميرور ما بين الاكسس اوف ريفليكشن 1 2 3 4 5 6 يبقى اعمل opposite side 6 units 1 2 3 4 5 6 يبقى البوينت بتاعت الاكس داش ادي كده الايمج بتاعت الاكس. الواي 1 2 3 4 يبقى in another side 1 2 3 4 يبقى البوينت بتاعت الواي داش. الزي داش 1 2 3 4 5 6 يبقى in another side 1 2 3 4 5 6 ادي الزي داش. واعمل ماتشنج ادي اهو الاكس داش تو واي داش y dash to z dash و z dash to x dash. كده انا عملت الايمج بتاعت التراينجل x y z. اوكي يبقى ممكن يجي لي الكوردينيت بلان ب 3 كيسز. احنا عرفنا ممكن يجي لي بس يحط الدوتس ويقول لي number of axes of symmetry والاريا بتاع التراينجل او السكوير او رومبس او باراليلوجرام زي ما هيجي لي. الحاجه الثانيه ممكن يقول لي find الايمج. الحاجه الثالثه ممكن يجيب لي هو الاكسس اوف سيمتري وشيب ويقول لي هات الايمج على طول. اوكي طيب next one او بيقول لي هنا the following table shows the number of hours that a set of 50 students study in day. sets مديني table وعاوزين نعمله free histogram. عشان نعمل هيستوجرام اول حاجه هنعملها نعمل التو لاينز بتاعتي. ادي هنا هعمل اللاينز بتاعتي اللاين الاكسس اللاين الفيرتيكال ادي اهو اللاين الفيرتيكال وادي اللاين الهوريزونتال. اوكي هعمل السيتس بقى داون هنا ادي ال 5 and more 7 and more 9 and more 11 and more 13 and more. بعد كده هحط هنا الزيرو. ابدا بقى اعمل النمبرز بتاعتي 4 12 10 7 8. هعمل النمبرز بتاعتي 1 2 3 4 5 6 and so on. ممكن نعملها 2 4 6 8 10 12 14 enough. طيب انا هنا عاوز هيستوجرام. الهيستوجرام نخلي بالنا الهيستوجرام بنعمل تيبل بنعمل زي ريكتانجل. اوكي يبقى انا هنا هعمل ريكتانجل يا شباب. الست 5 هتعمل اب للفور ادي الفور اهي واعملها على النكست ست اللي هي ال7. بعد كده هنا عندي الست 7 12 يبقى ال7 هتعمل اب لل12 ادي ال12 ادي الست 7. بعد كده هعمل الست 9 ال10 يبقى ال 9 هتعمل اب لل10 ادي الست 9. بعد كده الست 11 هتعمل 7 مفيش هنا 7 ال7 between ال6 and 8 ادي اهو ال11.
بعد كده عندي ال 13 هتعمل up لل 8، ادي 13 هتعمل up to 8. كده انا عملت histogram. اوكي طيب نيجي ل next question. last question. represent the following distribution by frequency polygon. احنا هنا بقى عاوزين نعمل frequency polygon. طيب اول حاجه زي ما اتفقنا هنعمل line vertical، ادي اللاين الفيرتيكال، وهنعمل line horizontal، ادي اهو اللاين الهوريزونتال. بعد كده هاجي هنا عندي السيتس 5 و7 و9 و11 و13 بردك نفس النمبرز نفس السيتس، بس المره دي طالب مني has to frequency polygon. اوكي يبقى انا هنا هعمل اهو ادي ال5 and more 7 and more ال9 and more ال11 and more ال13 and more. ادي ال0 2 4 6 8 and 10 12 14. اوكي هنا بيقول لي عاوزين ال5 4، يبقى ال5 هتعمل up لل4، بس مش هنحط الدوت هنا، هنعمل الدوت في الميدل between. اوكي هنعمل دوت between كده between ال4 and 7. اوكي بعد كده ال7 ب12، يبقى ال7 هتعمل up لل12 وهنعمل دوت هنا في الميدل. اوكي بعد كده ال9 ب10، يبقى ال9 هتعمل up لل10 وهنعمل دوت في الميدل between. ال11 7، يبقى ال11 هتعمل up لل7 هي between ال8 وال6. وبعدين اللاست سيت ال 13 ب8، ال 13 هتعمل up لل8، ادي اهو ال 13. الفريكوانسي بوليجون ان احنا بنعمل ماتشنج للدوتس ديت by using ruler، يعني الفيرست بوينت مع السكند بوينت، والسكند بوينت مع الثيرد مع الفورث مع الفيفث. كده انا عملت فريكوانسي بوليجون. اوكي طيب بكده نكون احنا رجعنا على السكند تيرم وعلى رجعنا على المنهج كله. اتمنى ان انا اكون وفقت معاكم في مراجعه المنهج. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس. اشوفكم في حلقه جديده. Goodbye and good luck.